Bonjour les filles، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ça va، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. انا ça va الحمد لله. اليوم جيت نشارك معاكم وصفه صيفية سهله. كما تعرفوا دركا سخانه، عاد تحيرنا واش نطيبوا في 10 دقائق وانتم فاريينها. هنايا في مقلة جبت حطيت شوية زيت، قليت الفلفل الحار تاعي هو الاول، وبعد ما قليتو نحيتو حطيت كعبه بصله كبيرة ما رابيتهاش، juste قصيتها، وهنايا نقلاها، لازم تتقلى très bien البصله. ومن بعد هنايا نحيت هكا، comme المقله تاعي كبيرة انا ما حبيتش نحي البصل زيد نقلي السكالوب، et ben نحيتو هكا على جهة وحطيت سكالوب تاعي يتقلى comme ça باش ما يسيبليش ماه. هذا مكان. من بعد كي نشم ريحه الطياب وتخلو الطياب وجات هذيك الريحة البنينه باش نولي نخلط كل شيء في بعضاه. هنايا ما حطيتش الملح صح كيما قاعدين تشوفوا. بعد ما تقلى هنايا راح نحط les épices تاعي، عندي فلفل كحل و les quatre épices واللي حابة تزيد كيما نقولوا كركم ولا تزيدوا فلفل احمر، زيدوا. انا فلفل احمر لقيته فضلي، c'est pour ça ما حطيتش، sinon حطوا فلفل احمر يجي la couleur ملاحة و même temps بنينه. هنا نخلط كل شيء في بعضاه. شفتوا هنايا كي شفت كل شيء تقلى، شوفوا قطرة ما كاينه غير الزيت، كل شيء تقلى باش نزيد الملح. راكم شفتوا في الاول ما حطيتش الملح، دركا باه راح نزيد الملح، ما زدتش صح الملح. حطيت هنايا كعبه طماطم، ما ربيتهاش كيف كيف قصيتها، انتم تحبوا ترابيوها تحبوا ديروها كيما انا parce que دركا طيب. من بعد هنايا اني قصيت الفيديو، هنا اي تقلات très bien مع سنة تاع الثوم. هنايا نخلط كلشي في بعضاه ونملح. انا ما نعرفش نملح بالمغرف، انا ولفت نملح بيدي. حطيت الملح لهنا. بعد ما تقلى كلش نجيبو مغرف طماطم نحلوها في شوي بركة تاع ماء ونحطوها ونخليوها تتقلى très bien. عبالكم عقد ما تقلى الطماطم هذيك ال conserve، تروح القروصيه تاعها هذيك بلا ما تزيدي زعما سكر ولا، نخليوها تتقلى مليح. هنايا بعد ما تقلات مليح خليتها تقلات très bien، زدت هنايا شوية تاع ماء وخليتها تكمل طيابها. كما قاعدين تشوفوا هنايا تقدروا ترفقوها مع روز، تقدروا تاكلوها بالخبز، تقدروا تاكلوها مع اي حاجة، بطاطا مقلية، purée، كما تحبوا نتوما. هنا بعد ما طفيت النار، حطيت شوية كمون ورشه معدنوس ورجعت عليها الفلفل حار وجات تهبل. في الاخير نقول لكم شكرا على المتابعة، ما تنساوش الاشتراك في القناة. باي باي.